قداه من مرة نقول لك ما ترقديهش فوق المخدة حتى يقفل عام ونص. المخدة تسبب الموت المفاجئ للرضيع، parce que كي يكون راقد فيها راح يزلق يزلق، يولي راسو داير هك. شوفوا رقبته، ورقبته مازالت ما كملتش النمو تاعها، مازالت طريه، donc راح تسبب الاختناق للرضيع. والثاني راح تسبب تشوه في العمود الفقري تاعو كي يكون بالمخده. يشوفوا العمود الفقري كيف يولي courbé، حكيت لك قد قد يولي قد قد. كاين اللي كي نقول لهم هك تقول لي والمخده الارتجاع، والمخده هذيك الرقيقة اللي فيها النقبه، والمخده اللي رقيقه خلاص. والو تاع الارتجاع، كي يقول لك ال médecin عنده ارتجاع باه تشريها وتستعمليها، sinon rien. بصح la position de sécurité، كي يرقد le bébé تحطيه على الجنب بلا مخده، كل رضعه تبدلي الجنب باه ما يصالوش تسطح للراس، ولا تحطوه قد قد. لكن خفتو الطفل يتقيا ولا يرد ولا ديروش حاجه، طلعوا شوية هكا، بصح مش بمخده، حطوا حاجة تحت ال matelas، ال matelas هو اللي يميل.